لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلك جديد الأخبار الحصرية. ضحت رئيسة هيئة قناة السويس المصرية الفريق مهاب ما نشر حول منع عبور إحدى السفن الإيرانية المحملة بالنفط إلى سوريا عبر قناة السويس. وقالت في تصريح صحفي اليوم الأربعاء: لا يمكن أن أمنع سفينة من العبور، تجارة النفط تجارة مشروعة وتجارة السلاح كذلك. وأضافت أن أمنع سفينة من العبور يكون في حالتين فقط: الأولى إذا كان هناك بلاغ مصدره الأمم المتحدة، والثانية إذا كانت على السفينة مخالفة. وتعد قناة السويس أهم معبر ملاحي يربط بين القارات الثلاث إفريقيا وآسيا وأوروبا، إذ تربط بين البحر الأحمر والمتوسط، وتمر من خلالها أكبر شاحنات النفط خاصة من الدول النفطية الغنية القريبة منها إلى مختلف دول العالم. ووفقا لاتفاقية القسطنطينية فإن هيئة قناة السويس ملتزمة بحرية الملاحة الدولية لقناة السويس، وتسمح بالعبور الآمن للسفن في القناة إلا في حالة أن تحمل السفينة علم دولة في حالة حرب مع مصر، حيث تلتزم بحيادة القناة وتعمل وفقا للاتفاقية القسطنطينية التي تتيح حرية الملاحة. واتفاقية القسطنطينية معاهدة وقعت في 29 أكتوبر 1888 بين المملكة المتحدة والإمبراطورية الأرمانية والإمبراطورية النمساوية المجرية والإمبراطورية الروسية والإمبراطورية العثمانية وإسبانيا وفرنسا وإيطاليا وهولندا، ونصت على حرية الملاحة في القناة، واعترفت بسيادة مصر على القناة، كما ألزمت الدول باحترام سلامة القناة والامتناع عن القيام بأعمال عسكرية فيها، في حين حصلت مصر بموجبها على السيطرة الكاملة على قناة السويس. وفي الأخير، إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة بالضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو، وشكرا. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.